السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو هذه فغادي نشرحوا لا ترانسكريبسيون شي لي بروكاريوت. سي تري بيان. دونك قبل ما نبداو اي كور خصنا باش نفهموه مزيان خصنا دي ريغل، يعني خصنا واحد القواعد نضبطوهم باش نفهموه مزيان. ومن بين هاد القواعد ديال هاد الكور هذا فهو خصنا نعرفوا ان لا دي ان تكون دي باز بطبيعه الحال. هاد لي باز اللي كاينين في لا دي ان هما ا او تي او جي و سي، ادينين تيروزين غوانين سيتوزين. وبالنسبه لا ار ان حنا دابا لا دي ان بغينا نجبدو منو لا ار ان، دونك لا ار ان خصو يكون مختلف عليه هنايا في حاجه وحده، اون سول باز ازوتي اللي هي لوراسيل. بلاصه تي في لا دي ان تتولي اي، بطبيعه الحال اي تتجي مع ا. سي تري بيان. دونك عندهم نفس لي باز كلهم الا في لا ار ان تلقاو اي. سي تري بيان. ملي ريغل تاني تلقاو بان في لا ترانسكريبسيون هانتوما شوفوا ني با توت لا دي ان ترانسكريبسيون، يعني ماشي كاع لا دي ان اللي تطرى لا ترانسكريبسيون، اي واحد شويه، اي واحد البارتي منو لا البورسيون. وبطبيعه الحال لا ترانسكريبسيون تطرى ليه ان سول بغان، هي البغان الفوقاني هي البغان التحتاني، ماشي بجوج. عند في لا ريبليكاسيون اللي هي التضعيف ديال لا دي ان تطرى اللي بغان بجوج، ولكن لا ترانسكريبسيون اللي هو الاستنساخ تيطرى في بغان واحد ماشي بجوج، يا اما الفوقاني يا اما التحتاني، اما بجوج لا. سي تري بيان. او شكون اللي تيدير لي هاد لا ترانسكريبسيون؟ بطبيعه الحال واحد لونزيم تنسميوها لا ار ان بوليميراز، وهي كما تشوفوا الصوره ديالها لا ار ان بوليميراز، اللي هي واحد البروتين كبيره اللي تدير ليا واحد لونزيم كبير هو اللي تيدير ليا لا ترانسكريبسيون شي لي بروكاريوت شي كولي. دونك ملي عرفنا لي ريغل او سميتو ولا لي نورم ولا لي برينسيپ سميهم كما بغيتي، ملي ضبطناهم دابا وحفظناهم وعرفناهم غندوزو لي زيتاب ديال لا ترانسكريبسيون. او حنا تعرفوا بان لا ترانسكريبسيون فيها 3 زيتاب: لينيسياسيون ايلونغاسيون تيرمينيزون. وهادو اللي تذكروكم فهما نفس لي زيتاب اللي كاينين في لا ريبليكاسيون، يعني التضعيف ديال لا دي ان هما اللي كاينين في الاستنساخ ديالو. سي تري بيان. دونك اللي مازال ما شافش الفيديو ديال لا ريبليكاسيون شي لي بروكاريوت اي لي زوكاريوت يمشي يشوفو غيفهم مزيان. المهم دابا لا ترانسكريبسيون شي لي بروكاريوت كاينين 3 زيتاب: انيسياسيون ايلونغاسيون تيرمينيزون. في الانيسياسيون شتي يوقع؟ الانيسياسيون تنفيكسيو لا ار ان بوليميراز او بروموتور. غادي نعرفوا شنو هو البروموتور دابا. ديغولمون دو لا دي ان فورماسيون دينامورس. سي تري بيان. هادشي كامل غنعرفوه ان شاء الله. ليلونغاسيون تطرا فيها لا ار ان بوليميراز تاني كاتاليز، يعني تحفز ليلونغاسيون دو لا شين لا ار ان، هي تتحفز هي اللي تديرها. المهم حنا غنعرفوا كلشي بلي ديتاي. في لا تيرمينيزون شي لي باكتيري بطبيعه الحال كاينين دو ميكانيزم ديال لا تيرمينيزون. دونك هنايا خصنا نردو البال، كاينين دو ميكانيزم عقلهم دو عند لي بروكاريوت ايشيريشيا كولي بالضبط. دو ميكانيزم ديال لا تيرمينيزون de la transcription. C'est très bien. Donc أول إيتاب في لا ترانسكريبسيون يعني الاستنساخ اللي بالعربية. دونك لا ترانسكريبسيون دو لا دي ان يعني الاستنساخ ديال لا دي ان، فأول إيتاب هي لينيسياسيون كما تعرفوا. سي تري بيان. شتي هاد الشكل هذا غادي تحفظوه عن ظهر قلب باش تفهمها مزيان. المهم حنا تعرفوا بأن هذا هو البغان ديال دي ان كما تشوفوا هو 3، هنا كاينه 3 بريم، هنا 5 بريم، دونك تحتها تكون 3 بريم وهنا 5 بريم. سي تري بيان. دونك احنا عرفنا هذا بغان وهذا بغان، يعني الدي ان دوبل بغان. سي تري بيان. تعرفوا بان حنا في هذا الدي ان هذا عندي جوج ديال البلايص، كاينه موان 35 سيكونس يعني موان 35 سيكونس et moins 10 séquences, ou la séquence moins 10 ou la séquence moins 35. C'est très bien. شتي في هاد لي سيكونس هادو معاهم هاد بلس 1 اللي تتسمى ستارت بوينت، هذا هو تيتسمى لو بروموتور دو لا دي ان. اشنا هو لو بروموتور؟ يعني هو مناش تبدا لا ريبليكاسيون ديال لا دي ان، يعني هاد البلاصه هادي هي اللي تيلصق فيها لا ار ان بوليميراز وتيبدا غادي باش يقاد ليا لا ار ان. سي تري بيان. دونك هنا فين تيلصق لا دي ان بوليميراز. سي تري بيان. بطبيعة الحال
سيكونس مورفوسات تكون من تي جي ا سي وغادي تكون من تاتا ايتترا ا تي ايتترا. المهم فيها بزاف ديال لي ا و لي تي. سي تري بيان. دونك منين تتبدا الانيسياسيون بالضبط؟ منين؟ ماشي من لو بروموتور كامل، ولكن من واحد البلاصه سميتها ستارت بوينت. هاي كما تشوفوها هنايا ستارت بوينت بلس 1. يعني من هنايا تتبدا لا ريبليكاسيون، لا الانيسياسيون بعض، يعني لا ترانسكريبسيون ديال لا دي ان، ديال لا دي ان اون ا ار ان. سي تري بيان. دونك من هاد البلاصه بالضبط ها كما تشوفوا كاتب هنا لو سينيال دو ديبي دو ترانسكريبسيون اي لو بروموتور. يعني لو سينيال هذا ملي تنعرف بان لا ترانسكريبسيون تبدا، ولكن تتبدا بالضبط يعني المورسو الاول تيتقاد انطلاقا من بلس 1. يعني من بلس 1 تتبدا تيخرج ليا واحد نيكليوتيد سيتيرا. يعني تبدا لامورس، تيبدا لامورس ديال سميتو ديال لينيسياسيون تيدار. سي تري بيان. سي تري بيان. دونك حنا عرفنا شكون اللي تيدير ليها لا ترانسكريبسيون. شكون تيديرها لا ار ان بوليميراز اللي سي اون انزيم كومبلكس. دونك من هي اللي تديرها خصني نعرفها بعدا، لان هي ماشي سهله. هي سي اون انزيم يعني تكون بزاف د الحوايج خصني نعرفها، نعرف كل دور ديال كل عنصر مناش تكون. سي تري بيان. تلقاو اسيدي مناش تكون هي هاهي لا ار ان بوليميراز ديجا غيشيا كولي. تتكون نعم اسيدي من الفا 2 بيتا بريم اي اوميغا بلس واحد الحاجه اخرى ما عرفهاش الاخر. هذا تيتسمى سيدي لو كور دو لونزيم، بحال القلب ديال لونزيم وهو اللي كاين في التصويره. ها هي الفا اوميغا بيتا بريم بيتا. سي تري بيان. اشنا هو الدور ديال بيتا بريم؟ الدور ديال بيتا بريم هي اسيغ لا ليزون على الدي ان، يعني بحال اللي تفيكسي ليك ولا تضمن لك انها تلصق لك لونزيم كامله مع سميتو مع لا دي ان. سي تري بيان. لا سوزونيتي بيتا بوسيد لو سيت اكتيف دو لا بوليميراز، يعني هي اللي فيها، يعني هي اللي تخدم لا دي ان لا ار ان بوليميراز باردون. لا سوزونيتي الفا 2 ولا الفا. المهم هادي اش تجي لك بيرمي لاسامبلاج دي زوتر سوزونيتي، يعني هي اللي ملصقه كاع، تتلصق لك مثلا ما بين بيتا وبيتا بريم اوميغا ايتترا، يعني تاسيغي لك هاد الشيء هذا. وتيجي واحد الفاكتور الاخراني اللي ما تيدخلش مع سميتو مع لو كور، يعني مع القلب ديال لونزيم، هو سميتو لو فاكتور سيغما. علاش ما تيلصقش معاه؟ حيت هو تيخدم في اون سول ايتاب هي لينيسياسيون. سي تري بيان. دونك ضبطوا معايا هاد سيغما هذا ها هو لو فاكتور سيغما اي utilisé seulement pour l'initiation. هي تسالي لينيسياسيون تيمشي في حالو، ما تيبقاش يخدم في ليلونغاسيون. ركزوا عليها، ردوا على البال. سي تري بيان. دوزو نشوفو دابا لينيسياسيون دو لا ترانسكريبسيون. يعني كيفاش تبدا؟ قلنا خصنا امورس. سي تري بيان. نعرفو كيفاش بيتركب. قلنا لا ار ان بوليميراز هي اللي تتلصق، هي تجي ليها لا ترانسكريبسيون مزيان، تتلصق على لا دي ان كما نشوف في التصويره. هي تجي ايطاب 2 هي تتلصق على لا دي ان. هي لصقات. سي تري بيان. فاش لصقات باش دير؟ باش تلصق ليا اش دي نيكليوتيد. هي لا ار ان بوليميراز بوسي دو سيت دو فيكساسيون، يعني تتفيكساش دي نيكليوتيد تريفوسفات اد ان تي بي اس، تتعني نيكليوتيد تريفوسفات. مازال شنو هما نيكليوتيد تريفوسفات؟ بحال قلتي التيغوزين هذاك الكوانين ايتترا. المهم حنا نعرفوا بان النيكليوتيد هادشي يكونوا فيه 3 فوسفات في الاخر. سي تري بيان. جيت 5 بريم. سي تري بيان. دونك لو سيت ايطاب الثانيه لو سيت سولي بريفيرونسيلمون على تي بي. المهم ايتترا. حنا تعرفوا بانها هما بي تجيني لو 3 فوسفات، وبطبيعه الحال هذا النيكليوتيد تيلصق معاش تيلصق كومونس باغ اون بورين، يعني لا مورسيد كاد دو تنقاد دو تنكومونس تنبداو واحد البورين. شنو هي بورين؟ كما تعرفوا البورين هما لي باز ازوتي اللي عباره عن ا و جي. دونك l'initiation de la transcription يعني de la transcription يعني الاستنساخ ديال لا دي ان اش تيطرا اولا تنضيفو دي نيكليوتيد 3 فوسفات بطبيعه الحال. ها هو النيكليوتيد 3 فوسفات 2 نتبعو واحد البورين، يا اما ا يا اما جي ايتترا. يعني تنبداو با ولا جي ولا جي ولا ا. دونك ضروري اون بورين يا باش نبداو l'initiation de la transcription. بطبيعه الحال في جهه ليكستريميتي 5 بريم. لا مورس تقدم 5 بريم. علاش؟ راه خصكم تعرفوا هذه المعلومه بان لا ترانسكريبسيون تمشي من 5 بريم ل 3 بريم، كما هو الحال بالنسبه لسميتو لا ريبليكاسيون يعني التضعيف. دونك ديما تنمشيو من 5 بريم فيغ 3 بريم باش نديرو اي حاجه، باش نقادو اي بغان جديد. سي تري بيان. دونك قالك اون فوا كو 6 ا 10 نيكليوتيد كما تشوفوا هنايا في هذا الشيما هذه هنا الخير ديالها، تشوفوا بان عندي بي يعني 3 فوسفات كما قلنا، اون بيرين يعني ا او جي، وتنزيدو حدا هاد البيرين دي باز ازوت، يعني هاد الاولاني دي نيكليوتيد بعض. المهم
من تزيدو دي نيكليوتيد يمكن تكون من 10 حتى سميتو، يعني من 10 حتى 6 راه صافي، راه بدات لينيسياسيون. يعني هاي نيكليوتيد سون اسامبلي، يعني تيتجمعوا تيتقادو، دونك قلت لهم اسامبلي. لو فاكتور سيغما سو ديسوسي كيما قلت لكم قبل، بان الفاكتور سيغما تيمشي في حالو صافي، سالات خدمته. ها هو شفتوه كي تليبيرا، ها ما بقاش تليبيرا. لينيسياسيون اي كومبليت، لينيسياسيون دارت. وكما هو النهائي ديال الشيما على الاخر في الشيما كما تشوفوا 3 فوسفات اون بيرين دي نيكليوتيد بطبيعه الحال. تخيلوا معايا كاينين 6 ولا 10 هنا. المهم لا هو ما خص بدا صافي. شفتوا البروموتور، يعني هنا كان لاصق في لا دي ان في الاول، وبطبيعه الحال غادي تيتكحل. دونك ها هي لينيسياسيون سالات، هادشي تبع لينيسياسيون، تتبع ليلونغاسيون. الى نشوفوا دابا شنو سي تري بيان. دونك ملي كملنا لينيسياسيون ضبطها مزيان، لانها هي المرحله اللي فيها بزاف ديال الحوايج، دونك ملي ضبطوها مزيان فلي زيتاب الاخرين ساهلين، اللي هما ليلونغاسيون الى لا تيرمينيزون، يعني شويه واضحين عند لي بروكاريوت. المهم نبداو ليلونغاسيون. بطبيعه الحال اش قلنا باش نديرو ليلونغاسيون خصنا لا دي ان بوليميراز اللي هي لونزيم اللي تتكاتاليزي ليا ليلونغاسيون. سي تري بيان. دونك هاد ليلونغاسيون هادي اسوري بار لو كور ديال لا دي ان بوليميراز، يعني بحال القلب ديالها، والقلب ديالها بطبيعه الحال هو الفا 2 بيتا بريم اي اوميغا، ما كايناش سيغما. هاي سون سيغما. علاش؟ حيت السيغما تخدم في لينيسياسيون وتتمشي في حالتها. بطبيعه الحال عند لي بروكاريوت فاش نعرفوا بان سيغما اللي عندها لي بلو فريكونت هي سيغما 70 70، هي اللي عند شي كولي كثيره. المهم دونك ها كما تشوفوا هنايا في لا ار ان بوليميراز هي اللي بالبرتقالي هنايا لورانج، وعندك هنايا لا ار ان هو اللي بالبلو. سي تري بيان. دونك لا ار ان بوليميراز بتبقى غاديه وتتقاد ليا، ها هو لو كوتي 5 بريم، ها هو اللي في اليسر بطبيعه الحال في لا ار ان، هو اللي في اليسر، واللي في اليمين فهو 3 بريم، لو كوتي 3 بريم. سي تري بيان. كاينين واحد الحوايج اخرين اللي هما دي توبو ايزوميراز شفناهم في لا ريبليكاسيون. هادي توبو ايزوميراز بطبيعه الحال تيسبقوا وتيتبعوا لا سميتو لا ار ان بوليميراز. علاش؟ باش يديروا بطبيعه الحال سميتو دي سوبر انرولمون دي زورولمون ديال لا دي ان مع لا ار ان. بطبيعه الحال كاين نيجاتيف وكاين البوزيتيف. سي تري بيان، يعني باش يوضحوا الامور لا ار ان بوليميراز باش دير لا ترانسكريبسيون على خاطرها، هذا هو الدر ديالو. سي تري بيان. وها هي الشيما اللي كتوضح لك ليلونغاسيون مع لينيسياسيون كامله. يعني ايلونغاسيون انيسياسيون اي ايلونغاسيون، هاد لي دوز ايتاب كاينين في هاد الشيما هادي باش تفهموا مزيان. نعم سيدي كما تشوفوا هنايا فلا دي ان هو اللي بالزرق. هو الدي ان هو اللي بالزرق. عندك الفوق 5 بريم، لتحت 3 بريم. دونك 3 بريم هو اللي طرات ليه، يعني البغان اللي الفوقاني هو حنت هو داير هكا شويه معندكش قضيه. المهم بغا واحد اللي تطرى ليه لا ترانسكريبسيون، بغا واحد يعني طرات للتحتاني. سي تري بيان. التحتاني اللي فيه 3 بريم 5 بريم، المهم اللي جي. المهم التحتاني هو طرات ليه لا ترانسكريبسيون. دونك ان سول بران كما قلنا في الاول تطرى ليه لا ترانسكريبسيون الاستنساخ. مزيان شوفوا معايا، البغا الفوقاني ما طرى ليه والو، تيبقى هكاك. المهم عندك اسيدي هذا اللي بالخضر هو لا ار ان ولا ار ان باردون ولا ار ان. لو كوتي هذا اللي جايت اليسار فهو 5 بريم، لو كوتي اللي الفوق فهو 3 بريم. سي تري بيان. هذا اللي بلورانج، هذا الكومبلكس بلورانج فهو لا ار ان بوليميراز. سي تري بيان. ها لا ار ان بوليميراز. سي تري بيان. انا عرفتهم بطبيعه الحال هادو كتبان راوتينغ شي حاجه. هذا هو لي توب ايزوميراز، يعني كيفاش يتحل وكيفاش تيتسدى بهم هما. سي تري بيان. كاينه واحد الحاجه مهمه في هذا الشكل اللي هي بان لا ديريكسيون دو لا ترانسكريبسيون ها هي في التحت ديريكشن اوف ترانسكريبشن. المهم عندك من اليسار لليمين. علاش؟ حيت هذا هو لو كوتي 5 بريم وهذا هو 3 بريم، يعني من 5 بريم فيغ 3 بريم. بطبيعه الحال راه لا ار ان بوليميراز هذا هو الاتجاه ديالها وهكا فاش تخدم. وحتى كذلك في لا ريبليكاسيون كتخدم ديما 5 بريم 3 بريم. هادي ديروها في عقلكم. البغا اللي تحتاني اش قلنا ليه؟ قلنا هو اللي تطرى ليه لا ترانسكريبسيون، ياك هو اللي تنديرو ليه الاستنساخ. دونك تيتسمى بغان ترانسكري. ساهله. وعنده سميه اخرى اللي هي بغان اونتي سونس. هاهي البغان اللي الفوقاني ما تطرى ليهش لا ترانسكريبسيون تيتسمى بغان نون ترانسكري،
عنده سميات اخرين brin sens et brin coudant. C'est très bien. دونك هذه الشيما هذه تتبين لك بان لا ترانسكريبسيون لينيسياسيون تتبدا من زيد 5 بريم بشويه بشويه هكا شفناها في سميتو اون ديتاي من بعد تمشي لو فاكتور سيغما تتبقى لا تين بوليميراز مع الفا 2 بيتا بيتا بريم اي اوميغا وتجي لك لي لونغاسيون بطبيعه الحال سي تري بيان وديما لا ترانسكريبسيون تمشي من 5 بريم ل 3 بريم تيبقاو عندي جوج لي بغا السميات ديالهم سي تري بيان. دابا غادي ندوزو لا تيرمينيزون اللي حتى هي حاجه ساهله بزاف ما صعيباش بزاف دونك ديما تتبقى لينيسياسيون هي المرحله اللي فيها شويه ديال سميتو ديال لي ديتاي. دونك هذه هي لا تيرنيير ايتاب اللي هي لا تيرمينيزون وبطبيعه الحال اللي كما قلنا في الاول بان لا تيرمينيزون شي لي بروكاريوت فكاينين جوج هي اسيوري بطبيعه الحال باغ لا ار ان بوليميراز. هاهي تيديرها لا ار ان بوليميراز يعني تتمشي بحال هذا طرا لها لا ديسوسياسيون يعني لا تيرمينيزون وصلنا بطبيعه الحال تطرا لا تيرمينيزون من ليكستريميتي 3 بريم دي جين سي تري بيان. كاينين دو ميكانيزم ديال لا تيرمينيزون غنشوفو كل وحده مزيان. تيرمينيزون رو انديبوندونت اي تيرمينيزون رو ديبوندونت باش ما يتلفوا ليكمش. غو اشنا هو غو بحال قلتي واحد الفاكتور يعني شي حاجه تدير ليا لا تيرمينيزون. انديبوندونت يعني ما عندي ما ندير بغو هذا هو النوع الاول الميكانيزم الاول. لو دوزيام ميكانيزم يعني غو ديبوندونت يعني خصني ضروري غو يعني غو تنعتمد عليها عندي ما ندير بها سي تري بيان. هذا هو الفرق بيناتهم. دونك نبداو باول ميكانيزم. لو بروميي ميكانيزم اللي هو تيرمينيزون غو انديبوندونت يعني ما عندي ما ندير بشي فاكتور اكسترن كما تشوفوا في هذا الشيء تيبان لكم كثير ولكن هو ساهل دغيا نشرح لكم تفهموه. المهم تبقوا معايا بغيت نقول لان الكتابه تقدر ما تفهمهاش مزيان. عندك نعم سيدي هذا هو لا ار ان هو اللي بالحمر اللي بلو روج كما تشوفوه ها لو كوتي 5 بريم وها لو كوتي 3 بريم اللي مبطره لا تيرمينيزون. عندك نعم سيدي واحد جوج حوايج هنا مهمين بطبيعه الحال هاد قبل ما نشوفوهم. عندك هذا اللي بالكحل واللي بالخضر فهو لا دي ان واللي بالكحل هو اللي تطرى ليه لا ترانسكريبسيون يعني الاستنساخ البغان اللي بالكحل اللي هو ديال لا دي ان بطبيعه الحال مزيان. وهذه اللي بالبلو كما تشوفوها كبيره هكا فهذه هي لا ار ان بوليميراز كبيره بالبلو هاهي فهي لا ار ان بوليميراز سي تري بيان. عندك نعم سيدي فهاد لا ار ان ديالك عندك نعم سيدي دي سيكونس ريش اون جي او سي اللي هما على هذا الشكل هذا تيقادوا لك بحال هذا دونك حنتوما بصح مع بعضياتهم تيقادوا لك هذا سميتو هذا الشكل اللي تيتسمى تيج بوكل ولا ايبانغلا شوف يعني بحال المقبط ديال الشعر تيجيو البنات بزاف. المهم طرحت لكم الصوره ديالو كيفاش تيكون داير. عندك نعم سيدي عندها هذا الشكل هذا. المهم هاد لي سيكونس هادي ريش اون جي او سي تتبعهم في البلاصه واحد لي سيكونس ريش اون اش اون ا اي يو اللي هما هادو كما تشوفوا هو التكبير ديالهم هنايا تتلقاو في لا دي ان ا وفي لا ار ان يو وهاد الليزون ما بيناتهم بجوج فهي خفيفه يعني خفيفه وضعيفه بزاف الشيء اللي تيسمح بان لا ار ان بوليميراز تبقى تتزعزع بحال هكا شي شويه صافي تتطلق يعني صافي هذاك يعني الآية حنا وصلنا لا تيرمينيزون ها طرات لا تيرمينيزون هذا هو الميكانيزم الاول يعني غو انديبوندون تطرا لا تيرمينيزون انطلاقا من هاد لي باز هادو اللي تيكونوا فيبل. ها هو كما كتب لكم هنايا لا انتراكسيون شوفوا الباراغراف الثانيه لا انتراكسيون اونتر لا ار ان ميساجي اي لو فران دا دي ان ماتريس اللي هو بالكحل اي الوغ seulement constitué d'appareillement A مع U اللي هي faible et la ار ان ميساجي se détache بطبيعه الحال غيحيد لان الليزون بيناتهم ولا لاباريمون بيناتهم فهو فابل دونك سي تري بيان. هذا هو التيب الاول ديال لا تيرمينيزون. ندوز دابا التيب الثاني اللي هو حتى هو كذلك ساهل. دوزيام ميكانيزم اللي قلنا هو تيرمينيزون غو ديبوندونت. خصني واحد سميتو واحد لو فاكتور اكسترن اللي هو سيغما بطبيعه الحال اللي هو غو باردون. هاد لو فاكتور سميتو غو est une hélicase ATP dépendante يعني c'est une hélicase يعني اشنا هي hélicase قلنا hélicase يعني تتهرس كنا شفناها في لا ريبليكاسيون شي حاجه سميتها hélicase يعني تتهرس. ATP dépendant شنو هي ATP dépendant خصها لا تي بي خصها انرجي باش تخدم وكما تشوفوا في الشكل فهو لا تي بي هنايا حولاتو لديفوسفات يعني utiliزات
ديغرادات يعني راه خدمات بها سي تري بيان. دونك شنو الدور ديال هذا غو هذا الفاكتور غو؟ il migre le long de la RN تيمشي على طول لا RN تيمشي على لا RN ماشي لا دي ان تيمشي على لا RN بحال التران تيمشي على السكه بحال هذاك الشكل. هلو غو هو التران والسكه فهي لا RN سي تري بيان سي ان بون اكزومبل. لوكاليزي باردون قال لك il migre le long de la RN localise le complexe لو ديرول il libère la chaîne d'ARN. شنو هي لوكاليز لو كومبلكس؟ اش من كومبلكس تي لوكاليزي؟ لا ار ان طبيعه الحال بوليميراز فهادشي يقبضها سميتو تيدير لهداك البغان غير تيدير ليه بحال قلتي اونغولمون تيدورو على راسو. ها هو دورو عليه تيدورو عليه في الشكل هنا وفي الاخر غادي ليبيغيه بحال غيقطعوه ويليبيغيه صافي وحطو هكا ليبر بوحدو. ها هو الشكل تيوضح مزيان هذا اللي قلت لكم. ها هو مرحلة A B C D 4 étapes. ها هو لو فاكتور غو غو هذا تكتب واحد الشكل ديالها هكا بحال الواو مقلوبة في اليسار. المهم ها هو لو فاكتور غو تيمشي على هذا لا اف ان ميساجي هادي لا اف ان بوليميراز. ها هو لو سيت دو تيرمينيزون يعني ناطرة لا تيرمينيزون سي تري بيان لا اف ان بوليميراز غادي يعني دار ديك لي بانغ شوفي ايتترا. ها هو لو فاكتور غو غادي تابعو اجي فين غادي صافي وصلتي لا تيرميزون نقطع لك انا هاد لا اف ان تيقولها لي بحال هكا تيقطعو. ها هو قطعو شتوه ها لا اف ان ولا ليبر ميساجي بوحدو لا اف ان بوليميراز صافي تقاد الشغل ديالها لو فاكتور غو تقاد الشغل ديالو كلشي يمشي فحال سي تري بيان. يبقى ليا لا اف ان ميساجي سي تري بيان. دونك هذا هو هي لا ترانسكريبسيون عند لي بروكاريوت. ADN تندير ليه لا ريبليكاسيون تعطينا ار ان ميساجي ديريكت يعني بالغ. اما عند لي زوكاريوت غنشوفوها في الفيديو الجاي. حنا ديما لي زوكاريوت عندهم شي معقد خصهم لا ار ان بري ميساجي على ار ان ميساجي يعني تيكون لا دي ان تنديرو ليه لا ريبليكاسيون خصو دير ليه لا ترانسكريب يعني طرج الاستنساخ تعطيك واحد الحاجه واحد سميتو ماشي ار ان ميساجي ديريكت واحد ما طايبش تنسموه بري ميساجي عاد تعطيك الطايب اللي هو ميساجي وهذاك هو التراديكسيون. دونك سي تري بيان. نتمنى تكون فهمتو الفيديو القادم ان شاء الله.